السلام عليكم جميعا، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم القناريه اولا الخرشف، الطريقه ديالتي كيفاش كنقيه. كيف ما عرفتوا دابا هذه هي الوقيته تاعته، وعنده عده فوائد على الصحه ديال الانسان. وخصنا دائما نبقاو ناكلوا الخضره ملي كتكون في وقتها، لان كتكون عندها عده فوائد. وقبل ما نبدا نقيه غادي نهضروا شويه عليه. القناريه او الخرشف خصنا من نبغيو نشريوها تكون طريه. وخصنا كيفاش نعرفوا نشريوها، خصها تكون طريه هكا كتبان وما كتكونش مدباله، كتبان طريه ولا كانت مدباله راه كتبان. واخا كانت هكا يا موف كيبان هاد الموف فيها حتى هي كتكون صالحه. وإلا كنتو شريتوها وجبتوها للدار وما استعملتوهاش في داك النهار باش تحافظوا عليها وتبقى طريه كيف ما شفتوا انا معايا هنايا، درت واحد السطل فيه شي شويه د الماء ووقفتها فيه. ودابا هذه هي الوقيته ديالتها وراه موجوده هكا كيف ما شفتوا معايا. نبداو على بركه الله نوريكم كيفاش كنقيها. انا عارفه بزاف الناس كيعرفوا ينقيوها، ولكن انا بغيت نوريها غير للمبتدئين ونوريكم واحد الطريقه جديده. اللي بغى يبقى يدير هاد الطريقه الجديده، ناخذ هنايا شي بانيو ولا شي اناء نديرو فيه شويه د الماء، وناخذ واحد الحامضه، تكون عندنا واحد الحامضه نبقى نحكو فيها يدينا باش ما تكحليناش اليدين. واللي ما عندوش الحامض ممكن يستعمل الخل. الخل حنا كاملين كنعرفوا الخل. ناخذ الاناء نديرو فيه شي شويه ديال الماء، هاد الاناء اللي درنا فيه شويه ديال الماء نكثر فيه واحد نصيص حامضه باش من نبدا نعصرها فيه مزيان. نعصرها فيه هكا مزيان باش من نبدا نقي هذوك اللي نقيتهم نرميهم هنا وما يكحليش الخرشف. وكما قلت لكم اللي ما عندوش الحامض ممكن يعوضوا بالخل. انا بالنسبه لي هنا نستعمل الحامض، ما غاديش ندير الخل. وندوزو نبداو على بركه الله كيفاش تنقيها، كيفاش انا كنقيه. انا بالنسبه ليا في التنقيان ديالي كنقيه نيت بهكايا بالموس، وما كيعجبنيش ندير الليغات لان الليغات كيقنطوني، ما كنديرهم غير بعد الخطرات الا كان الحوت اولا شي حاجه اللي كتبقى ديك الريحه في اليدين. اما هكايا واخا يتصبغوا ليا اليدين ماشي مشكل، الدنيا هانيه. المهم كنبقاو كنحكو هكا يدينا باش ما يتصبغوا لياش بهاد النصيص اللي عصرت هكا مزيان. وكنخليها حدايا هنا محتفظه بها. نزيد نقطع شي طريف اخر نرميه في داك الماء ونبدا على بركه الله. انا بالنسبه ليا هكايا كنقي، كنحيد ليه هاد الاوراق ديالو بحال هكا، وكنبقى كنتبع هاد الخيوط حتى كنحيدهم. كندوز هنايا للراس وكنجبد هاد الخيوط هكا، راه كيتحيدوا بوحدهم. غير كتجبدي الخيط وكيمشي لك الخيط هكا. وكنبقى كندخل مثلا هكا كندخل فيه شويه وكنجبد، كندخل فيه شويه وكنجبد، وكنستمر على هاد الطريقه هكا وكنمشي معاه. حتى كنحيد ليه كاع دوك الخيوط. وبالنسبه الى بقى فيه هاد الجلده، الا بقات فيه كتجي شويه المريقه مره، الاحسن نحيدوها. نوريكم عاوتاني الطريقه
الثانيه اللي ما بغاش يستعمل الموس كيتجي، لان شويه هذه صعيبه شويه الموس بهذا السلك، ولكن بطبيعه الحال يكون هذا السلك اولا هذه الحليفه تكون جديده وكنبقاو نحكو بها بحال هكا. هانتوما هاد الطريقه ساهله، والخرشف دابا هادي هي وقت هانتوما بسهوله. هانتوما تكون هادي جديده. هانتوما كما شفتوا كيبقاو هاد الشعيرات ديال الخرشف هنايا. هانتوما هكايا انا لقيتها، شفتوا انا لقيتها دغيا وبالزربه احسن من الموس. وبالنسبه لكل واحد على حسب العبار اللي بغى يقطع هاد الخريشفه، كل واحد على حسب كيف بغى ينصب المريقه ديالته. كاين اللي كيعجبو يقطعو كبير، كاين اللي كيعجبو يقطعو صغير. انا كيعجبني ما بين وبين، ما يكون كبير ما يكونش كبير بزاف وما يكونش صغير. هما كيف ما شفتوا هاد الجليده راه كتقلع بوحديتها هكا. انا كنوريها الطريقه من غير المبتدئات، انا عارفه بزاف الناس كيعرفوا ينقيوه. هانتوما هاد الجليده كتبقى هكا وكنحيدوها، ها هي بسهوله كتحيد. وغادي نستمر بهاد الطريقه، كنخلي هاد البلاصه كامله اللي زوينه، وكنجي حتى لهنا فين كنعرف راه صافي ولا ضعيف، وكنقطع هاد الورق ديالو هكا وكنحيد ليه هاد الاوراق. وردوا البال كيكون فيه بعض الخطرات الشوك، هذا ما فيه الشوك، هذا ما فيه الشوك. هما كيكونوا في الخرشف جوج الانواع، كيكون البلدي وكيكون الرومي. هانتوما دغيا بسهوله كيتحيد. والخرشف هذه هي وقته دابا، وبزاف ديال الناس كما قلت لكم كيبغيو ياكلوه في هذه الوقيته، ولكن كتجيهم صعوبه في التنقيان وصافي هما كيبقاوش كاع كيشريوه. انا اليوم جبت لهم هذه الطريقه هكا كيف ما شفتوا. ها دغيا واخا موفي هنايا راه مزيان كيكون صالح. انا غنستمر بهذه الطريقه، غادي نقيه كامل هاد الخرشف اللي عندي. هاد الخرشف هذا كامل غنستمر هكايا. ها نتوما معايا، نخليكم نحمسكم واحد شي شويه تمشيو تشريو الخرشف اللي كيعكز على التنقيان ديالو. دابا راه ساهله هاد الطريقه، والخرشف هذه هي الوقيته ديالو دابا. بعد ما كملت النقيان كامل وغسلته كيف ما شفتوا معايا، هو هذا غسلته مزيان. وشوفوا يديا ما كحالو ما حتى حاجه،
دابا غسلته مزيان. دابا غادي ندوز عليه بوحده بوحده. كيكون فيه شي خيط باين اولا شي حاجه غادي نحيدو ليه. يكونوا فيه شي خيط باين ولا معلمه خرج ليه شي خيط بحال هكا بحال هاد الشكل ولا كنحيدو ليه. كندوز عليه بوحده بوحده. وكيف ما قلت لكم غير استعملوا ديك الطريقه ديال ديك الحلفه في ساعه ما كتكمل ساعه، واحد 4 ساعات كتنقيو حتى كتنقيو واحد الكميه كبيره. انا غندوز عليه بوحده بوحده ونصب به الغديوه ديالتي. نتمنى هاد الفكره ديالك اليوم تعجبكم وتشجعكم وتبقاو تزعموا تشريو الخرشف بهاد الطريقه سهل في التنقيه. هاد الخيوط كيكونوا فيه نصب به الغديوه. انا غادي نصب به الغديوه ديالتي. والمهم حتى في الاخير نوريكم الطبق الاخير كيفاش غادي يجي بهذا الخرشف. وها المريقه وجدات خضرتها بالخرشف كيف ما شفتوا معايا. كيجي لذيذ بزاف وكيجي فتي، وخصوصا الا كان طري. خضرتها انا المريقه غير بالخرشف بوحديتو كيف ما كتعرفوا الوقت ديالو هادي، وقلت اجي نخضر به غير بوحديتو المريقه. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتكونوا استفدتوا واخا غير شي شويه وخديتوا فكره. وبغيت نقول للناس اللي كيشوفوا القناه ديالتي اول خطره يشتركوا يدعموني بلايك. وبسلامه عليكم الى فيديو لاحق ان شاء الله. بسلامه عليكم.